به. اخواني السلام عليكم. هذا cache نتاع kick نتاع Peugeot، cache cric يقولوا له البعض، cache نتاع pédale. شاهدوا فيه من هنا، فما نتاع Typhoon، فما نتاع Louveto، نتاع Spirit، انواع واشكال. ديما تلقى كعبة ال pignon الصغيرة اللي هي pignon d'attaque، تلقاها تشطح. شد هك، شوف كيفاش تحرك ال pédale، تسمع تحرك الكل، تبدا تمشي بشوية، تبدا تسمع في الحس انواع واشكال. باهي، نجمو نعملو له soudure، نجيو لاخر pignon من هنا les dents، ونجيو نعملو soudure. بعد شوية هذا نعملو له كي point soudure هذيك، يولي يركز على ال soudure، ما عادش يركز على الحرف هذا. شاهدوا، يولي يركز على ال soudure كيما ال Peugeot Trek، كيما ال Peugeot ال SV Tracker، نوع نتاع كيما ال Kymco، يركز على ال soudure. كي يولي يركز على ال soudure ما عادش نسمعوا الحس هذاك، وهذه فكرة باهيه شاهدوا فيها، ما عادش نسمعوا حتى شيء. علاش سكوتير تبدا جديدة كيما Louveto تسمع في التلكليك نتاع pignon، ولا سكوتير تبدا Zipp ولا Typhoon جديدة نسمعوا الحس هذايا. الفكرة هذه نجموا نعملوها ونتهناو عليه لل pignon. والسلام.